همزة فتحاء نون فتحانا أنا بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس السادس تدريبات على الحركات والتنوين. همزة فتحاء با فتحا با أبا دال فتحتين دن أبدا. همزة فتحاء حا فتحا حا أحا دال ضمتين دن أحد. همزة فتحاء خا فتحا خا أخا ذال فتحا ذا أخذ. همزة فتحاء ذال كسرى ذي أذي نون فتحانا أذينا. همزة فتحاء ميم فتحاما أما را فتحا را أمر. همزة فتحاء نون فتحانا أنا با فتحا با خا كسراخي بخي لام فتحا لا بخيلا. با فتحا با را فتحا را برا را فتحا را برارا تا كسرتين تن برارات. جيم فتحا جا عين فتحا ع جاع لام فتحا لا جاعل. جيم فتحا جا ميم فتحا ما جمع عين فتحا ع جمع. حا فتحا ح سين فتحا س حسا دال فتحا د حسد. حا فتحا ح شين فتحا ش حشا را فتحا را حشر. خا فتحا خ شين كسراشي خاشي يا فتحا يا خاشية. خا فتحا خ لام فتحا لا خلا قاف فتحا ق خلق. خا ضما خو لام كسرى لي خلي قاف فتحا ق خلق. ذال فتحا ذا كاف فتحا ك ذكى را فتحا را ذكر. را فتحا را فا فتحا ف رفع عين فتحا ع رفع. را فتحا را قاف فتحا ق رق با فتحا با رقب. تا كسرتين تن رقبة. سين ضماس را ضمار سور را ضمتين رن سرور. سين فتحا س فا فتحا ف سفا
را فتحة را سفر تا كسرتين تن سفرة صاد ضماص حا ضماح صحوح فا فتحتين فن صحوفا واو فتحة و سين فتحة س وس طا فتحتين طن وسطا طا فتحة ط با فتحة ب طب قاف كسرتين قن طبق طا فتحة ط با فتحة ب طب قاف فتحتين قن طبقا طا ضماط واو فتحتين ون طوا عين فتحة ع با فتحة ب عب سين فتحة س عبس عين فتحة ع دال فتحة د عد لام فتحة ل عدل عين فتحة ع لام فتحة ل على قاف كسرتين قن علق عين فتحة ع ميم فتحة ما عم دال كسرتين دن عمد عين كسراعي نون فتحانا عنا با فتحتين بن عنبا غين فتحة غ با فتحة ب غب را فتحة ر غبر تا ضمتين تن غبرة فا فتحة ف عين فتحة ع فع لام فتحة ل فعل قاف فتحة ق تا فتحة ت قت را فتحة ر قتر تا ضمتين تن قترة قاف ضماق تا كسراتي قتي لام فتحة ل قتل قاف فتحة ق دال فتحة د قد را فتحة ر قدر قاف ضماق را كسراري قري همزة فتحة قرئ قاف فتحة ق سين فتحة س قس ميم ضمتين من قسم كاف فتحة ك با فتحة ب كب دال كسرتين دن كبد كاف ضماك تا ضمات كتب با ضمتين بن كتب كاف فتحة ك سين فتحة س كس با فتحة ب كسب كاف فتحة ك فا فتحة ف كف را فتحة ر كفر كاف ضماك
فا ضمة فو كفو واو فتحتين ون كفوا لام ضمة لو با فتحة با لبا دال فتحتين دن لبدا لام ضمة لو ميم فتحة ما لما زا فتحة زا لمزة تا كسرتين تن لمزة لام فتحة لا ها فتحة ها لها با كسرتين بن لهب ميم فتحة ما سين فتحة سا مسا دال كسرتين دن مسد نون فتحانا خا كسراخي نخي را فتحة را نخيرة تا فتحتين تن نخيرة واو فتحة و جيم فتحة جا وجا دال فتحة دا وجد واو فتحة و سين فتحة سا وسا قاف فتحة قا وسق واو فتحة و قاف فتحة قا وقا با فتحة با وقب واو فتحة و لام فتحة لا ولا دال فتحة دا ولد واو فتحة و ها فتحة ها وها با فتحة با وهب ها ضماه ميم فتحة ما هما زا فتحة زا همزة تا كسرتين تن همزة ها ضماه دال فتحتين دن هدى